سلام فتوات كورانن أما العالم تركو نيشان علي بيتسال فبزلهم هو سلامكم بزحتر في بدلي كبرات حواتي أنكو عدما ناوشان علي بسلام مزأخم نايلو معنتي فيديو زخون كعاني دك عبيت وي معاري مالتيو كم ذات رواز لهم نايجزا قحتي حزلكم مزي بايزوي زنا حزي أتنسي دسكولا ماريامن فتيين كموت أمخا واقعا بتعمل استمتعت أنا مالتيو ناير بعتي إنه ناير بعتين صبح ببعينتهم عربيو كون إني واحد ما كان له تري ويكعزي تهدنا نلو سونيا نلو بعربينا ويكع تري بتجرينا مثلني ما تحزن أربعتين بحدا مالتيو بتعمل دس لنا أحيان كم زي بتشوكو نجار مانس جزاز نجار يكونن بتشرحني بلاستيك يكون يخونن بتعمل دس لا حيو النايا دك عبيت وين معري دك مريان كمامي متس كاب سدس نعدي نحرنا مجرشات قريل كلمات يخن كوينكن نايجزا أحد كليكن جدا يوم مالتيو أنا نايجزا أحد كليكن كلو كام نشتيس كعاوي جدا كليكن يو خافرناش جميرو بقى كل نجار سليك نايجزا أحد بايزوي بحدا ما عاد خجز أيام تلتا حمام رأسيو رأس عايزة زركا قال لي مسهل جندما أفتجنزا بتعمل بزح مالتيو أنا حنت بحنتي ورقات حزام كالكوليتر جيرية كنا قربكم يواقع حنتي بحنتي مالتيو تايد أسكع عبيدي فتس أما دخلت له نشان عليه حدش تسخنكم سبسكرايب نبرا تسخنكم كعاني لايك شر نقوركم عبرتها تعني مالتيو سلازي دق عبيت واي جنا ناركي إزارو ساعة بطعمي تحمن بطعمي ذا سعلني وش تأكوسي لي خالكي وما تيجي لو مالتيو سلازي كابزات رواز لكم موقعت ريا دستريا حنت جزيئة بايزوي كنقرأكم كرات حواتي أنا سكابزالو معنتي نبيني جزا تخاري نا أحد جزا مالي أي فلتن كي حسوكم بتشا تشعين عسراي سكاوشامنا قد أرتم هيرا تشعين عسراي عدواتهم هيرا حنت موقعت نيراتني كوا بونا جلاي ستن شاي ستن موقعتنا حنت بردستي فرنيلا بقى برتقال جالين نفلتن كعد زمت خونا يسوع مستي شكينا نيرو كوخاني ستتنا سافر دم كعد مزيا بقى زين بتشاي تكم نيرة قالوا منامن كعدي عاوزي جينا كتما ختنورو حنت بحنتي كلها بقى بجنزبيات جزء مالتينا كبرات حواتي أنا كنت زي جنزة زود إني مثلاً النيرو رجع خارج كله خجن بتعمل سيزيرني بتشام مجرشة كزارة كنيه كاب سدتنا عدت من لساق لكن تاين تجبر لكن بخام جنزة كنت قطو لكن عايكون كم مجزء عايكون كم ملاح شكن نزول كن رئينا سلازي بنا إيد محساب كن جمرينا إيد محساب مالت جو كنا بتشايد محساب تفرد أخن ورا جو كوزنجرة مجاجرنا كوخاني زايد محساب فيني تحتي 7 أرشي جزئية قنج أي لسلس زبالة قنج أي مالتيو كوخاني إنجرة مقرب دمو إنجرة مقرب زتري ولا هم زي خنس دار إنجرة قرص بالكاس مقاماتي نسو كلتميتن 50 كلتن 40 كلتن 60 بشتا ككم دكان يفراليو زرزرو كلت سكاب كلتن 50 سكاب كلتن 60 لكم حازوا كوخاني أقحت بنا مالتيو أقحت بنا مالت فنجال مالتيا بعد شدشتا أوزي حنت قاريسة خارقكم نيرا زرزرو كلمة على تقارص لكم حنتي نا أحط بنا درزانية شدشتا فرعة حس إذن زلوا رجور زبالة بجنب بزح سعدها دمك أيقونن مكاكلنا يدب بنزل نشتي شو عت 250 درزانية شدشتا فرع مسمت حزية شو عت 250 كاو استوف كعنين بعد حنتي زابرت أمرت كفلات سرحلة شو من 250 زنبيل كعني زي نورمال بنتن بلاخ هذا سفة كلتا 100 قرش زعباي كاو محبيت إذا أي حزر أخو مازية كلتا 100 قرش نشتي قلنا لها أذن أسد 10 لتر 150 قرش ذي عبيزة لتيا كلتا 100 قرش من كشكش كعني إذا نورمال تخين بقرق قرص تسرحة 5 قرش أزي زمان وزخانة تخين دمو 150 يقرأكم مسي واقع خرح نقرأكم كرا قبل سؤال زي إيدو ما تحز زي إيدو بلاستيك زخانة 250 إيدو 5 عنجت نجار محز ريلس قون جمالكو علا كلتا 230 كوخاني مختف أولا بعنجت استسرح له حز ريلاس 250
እዚ ብፕላስቲክ ተሰርሐ ደሞ ዕብይሉ 370 ማለት እዩ ብጣዕሚ ዝገርም ካብኡ ከዓኒ ደቂ ዓበይቲ ወይ ፍርናሽ ስካጃ ዲ ገለ ዝበሃል እንደዓነ ፍርናሽ ኣነ ኩሉ ፍርናሽ እዩ ዝብሎ ስሙ ግን ስካጃ ዝበሃል ይመስለኒ ዝብልዎ እንታይ ድዩ ወይ ሕዚ ቤተክርስትያን ትኸዳ ከለኽን ገለ ምሸሎ እንትን ክዳንክን ከይረስሕ ከዓ ኮፍ ክትብል ሒዝክን ትኸዳ ወይ ከዓ ከምዚ ናብ መዝናኛ ቦታ ትኸዳ ከለኽን ኮፍ መበል ሒዝክን ትኸዳ ኣነ ሕዚ ፍርናሽ ብላዕሊ ክገብሮ ከይረስሐኒ ደየ ገዚአዮ 850 ይብልዎ ዝረዝረፍቲ ዝሐሽ ዕዳጋ ከይደ 650 ገዚአ ይብለኩም ካብኡ ከዓኒ ካልእ ደሞ ትርኣስ እዩ ካብዚ ኣጀሚረ ክነግረኩም እየ ትርኣስ ካብ 250 እስካብ 350 250 ኣሎ 200 ኣሎ 300 ኣሎ 350 ኣሎ ስለዚ ከምዚኣ ትመስል ማለት እዩ ደቂ ዓበይቲ ወይ ካብኡ ደሞ ደቂ ዓበይቲ ወይ ኣቑሑት ቡና እዩ ኣቑሑት ቡና ከዓኒ እዚ ዓበይቲ ዘይኾነስ እዚ ፕላስቲክ ነገር 330 እዚ ናይ ፕላስቲክ ማለት እዩ 330 ካብኡ ድስቲ ብጣዕሚ ይኽባር እዛ ትሪእዋ ዘለኹም ብታሕቲ እዝኒ ዝኔታ 800 ቅርሺ ማለት እዩ ብጣዕሚ ክባር እዩ ድስቲ ካብኡ ከዓኒ ናይ መፅለሊ ኣቑሑት ኣሎ እዚ ወንፊት ዘለዎ 100 ቅርሺ ካብኡ ሓሊፍና ከዓኒ መንፊት ብባዕላሲ 9 ቅርሺ በፂሓ ማለት እዩ ካብኡ መሰበን ዝበሃል ኣሎ እንድዒ ትግርኛ ብዙሕ እዩና ማለት ትግርኛ ክንዛረብ ከለና ብዙሕ ቋንቋ ኣለና ብቻ ግን መሰበን ኣቑሑት መሕፀቢ ክኸውን ይኽእል ወይ ክዳን መሕፀቢ ቅልል ዘለት እያ ዓባይ ንእሽተይ ትበሃልን 110 ኣይኮነ 125 ካብኡ ጀሪካን ዝበሃል ኣሎ እዚ ናይ ዘይቲ ሓያት ንገዝአሉ ዘይኮነስ እዚ ኣቑሑት ቡና እዚ ትልዎ ኣለኹም ማለት እዩ ጀሪካን ማለት ፀሊም ጀሪካን ንብሎ ብገጠር ንእሽተይ ቆልዑ ኮይና ማይ ተሸኪመ መምፀሊ ነርና 110 ዝዓብይ ናይ 20 ሊትሮ ኮይኑ ደሞ 300 ቅርሺ 370 ከምታት እዮም ዝልዎ ካብኡ ከዓኒ ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረይ ፍርናሽ ክነግረኩም ፍርናሽ ብጣዕሚ ክባር እዩ እዚ ዓብይ ተኮይኑ እዚ ቀዳማይ ደረጃ ተኮይኑ እስካብ 20 ገለ እስካብ 23 27 ሸሕሎ 9 ሸሕሎ 7 ሸሕሎ በብዓይነት እዩ ባይዘወይ ካፍቲ ዓራት ብላዕሊ ፍርናሽ ጥዑይ ክትገዝእ ኣለኩም ፍርናሽ ሕማቕ ተኮይኑ ሕቆይኹም ይዝቃለኩም ኣብ ሓንቲ ለይቲ ሕቆይኹም ተሓምም ሕቆይኹም ተሓምም ብቻ ዘይኮነሲ እንታይ ዝበሃል ናይ ነርቪ ሕማም እውን ይፈጥሩና ጥዑይ ፍርናሽ ትገዝእ ኣለኩም ማለት እዩ ኣነ ሕዚ እንታይ ገዚአ ፍርናሽ 2006 ሂባ እዛ ንእሽተይ ኣብ መሬት ትንፀፍ ምንም ንሱ ግወጣ ሕቆይኻ ይሕመካን ረቂቕ እዩ ነዊቆስ ኣይነውቕን ናብ ሕማምስ ኣየብፅሕን እና ንግዚ ኢላ 2006 ሂባ ዛኔ ሓንቲ ሜትሮ ፍርናሽ የገዚአ ኣብ ናይ መሬት ትንፀፍ ማለት እዩ እስካብ ናብ ገዛና ንኣቱ እስካብ ሙሉእ ኮምፕሊት ኣቑሑት ነማልእ ማለት እዩ ካብኡ ከዓኒ ደቂ ዓበይቲ ወይ ናይ ትርኣስ ደሞ ነጊረኩም እየ ኣብ ላዕላይ 300 ቅርሺ ለ 250 ኣሎ ኣንሶላ ደሞ ብሜትሮ ተኮይንኩም 190 በቃ ንሜትሮ 190 ብበዝሒ ተኮይኑ ደሞ ብለቀ ተባዝሕዎ ትኽእል ኢኹም ማለት እዩ እና ናይዘን ኩለን ኣቑሑት እዚአን ደምርወን ክንደይ መፅአን ፅሒፍ እየ ነጊረኩም ንዓይ ሓደ ግዜ 8000 መፅኢለይ ሓደ ግዜ ከዓኒ 11000 ገለ መፅኢለይ ማለት እዩ ኣቑሑት ቡና ተነብዚአን እኔዋ 330 ዝበልክኹም ማለት እዩ ደቂ ዓበይቲ ወይ እና ከምዚ ይመስል ግን እዚ ኩሉ ኣቑሑት እዚ ገዚእኹም እዚ ካብኡ ብላዕሊ ሕድሕድ እኳ ሓንቲ እንደገዚአ ግን ካብኡ ብላዕሊ ከዓኒ ገና ዘይተማልአ ነገር ማለት እዩ ብዙሕ ነገር እና እንታይ ክብለክን ይፈቱ ደቂ ዓበይቲ ወይ ኣነ ካብ ስደት ክመፅእ ከለኹ ካባይ ምንታን ክትምሃር ኣይ ኩሉ ሓደ ይኹን ወደ ካባይ ክትምሃራ ተኮይንክን ኣብዚ ዓዲ እዚ ሓደ ገንዘብ ጨኪንካ ኣይተውፅን በቃ 100 ቅርሺ ወላ እኮ ምንም ኣይትገብርን ወላ 10,000 እኮ ምንም ኣይትገብርን ግን 10,000 ቅርሺ ተውፂኹም ወይ እዚኣ ድን እዚኣ ገለ ኢኹም ትብሉ ወላ ቅርሺ ብዙሕ መሲልኩም ሒዝኩሞ ትመፅሞ ከምዚ ወዲ ከምዚ ሽርፍ ኢሉ ክወዳእ ከሎ ተመሊስካ ናብ ስደት እዩ ኣብ ወርሐን ኣብ 2 ወርሐን ኣብ 3 ወርሐን ተመሊሰን ዝኸዳ ቆልዑት መዓት እኔዋ እየንና ኣነ እዚ ከም ሓፍትኽን ብፍላይ ደቂ መዳን ቅመመይ ከም ሓፍትኽን ክመኽረክን ማለት እዩ ሓደ መፅኢኽን እንዳማንም ከይትፀጋዓ ዋላ እንዳሓውክን እንዳሓፍትኽን እንዳቤተሰብክን ኣይትፀጋዓ ክትመፃ ተኮይንክን ኣብ ስደት ኮንክን ገዛ እንተለይክን እሰየ ገዛ ተዘይብልክን ደሞ እንታይ ትገብራ ይመስለክን
أفتا ختنا رأت دليا جزا عدي جزا خنتكاريا جزا خنتكاريخن حزين عبنت دستن حركت جزا خينكن ملء درزن مجزاكو قنجو يجن نجزي أسي تجنزا سريحة كلوت قالو عمنا جزا قحط كازو ملء الحركة تلا خينكن حنت حموت جزا حنت مس جزا خن نعخات كن جزا ليكن مالتايا جزي خنت أمت أجن مسا كي تدربا ولا مسحوات كن مالتيو وسبب بتعمي يخافي بتعمي تغير كرات حواتي جنبك أبني بعلت خن جزا تتمزع يمكر حنت حخنا مالي خنا أفتا زلخنا عد خنكن ولا نمتين لجزا حد يعني كو عسرت شحكو بتعمي وحرت يا سوسا سبعة ثمانية شحك خوني خلو موسكن ني حنت واحدة موسكن يا أبدا مزي خنكن بتعمي يا خبار خطوزا إننا من زاخن كلمة من زاخن زليكنا أحوت نمتني عسرت شحيت خونا كل من تانكو لكن عاوزي مزيخن كي تجنا عاوزي مزيخن كل عينة حسب كي تخدم أنت أهين كنا أحوت كنا مالا أنا حزي أفسدت كيني وتايل أيه عاوزي خينا أحوت كذا زمالة تاي قدشني قالي بالنيرة جن نحرنا بعلتن كذا خرايويك أنا بعلتن كذا نحتنا بلا خينكن تستعلو برتقو مجد توصل دستي تدرك سالو عرات تدرك سالو كوبورتا أنسولا برتقو برادستي فرنيلو زي بنا مفلحي قال حد كل شيء يلي كايو ولا بوزح ينبر انت لكن ولا مالتي الناسي أناس كم زي على أبي لي يمس إنيرة أو ذكر يا خال خجن دعي أنا حزي بونت أنا كم أنا سديت فينا كم زي أي مكر النيرة أو حتى تجزأ قالي بالنيرة قدامه كلهم زاخن أو حس كنا مالعة كأو عني ما نمسل أي تدربة حرس بزفوت وكا عرس خاخيلكا بقى بصبك لا تتخر كلا خايبر ولا حفت خابوخا بيت سكايخون مسؤك درك لخاس ننشتكي زين بر نوح جزء نحكم بتعمي خات السالاتشو مالتينا بقى عبيت واي عرس خنكيلكن قد نجزا سرحة مكنا جزا قالي ولكن بيانس نجزا وحس كنا ماليخن نيش نايس رح بوتها مخفات حس كلمة إخن بتشاقل نايس وعيني نايس وجز زي تري على خونا اللوا ولا كحنت صارف تخاريخن حنت أقحى ولا بنا بعد بنا مستي 3 و4 ساعة لكن يا حزين حنتي فنجان سكا قلت 100 ولا 150 120 4 أرشون ولا ثاني 4 أرشون تجازات خلا كلنا يوعى الرجال لوا جنكا كل بلعلي نايس وجز من تان كيتريا تازلات كن عقمي بتاني بعد خنجزا أما اللي عنك تمزق لكن بهاليتية إننا يا ودك عبيت وي كاري معلتي تزجز أو حتى حنت بحنتو كل فيديو أرزكو مسواقة كاري إكمية نحزقنا زيت أهلنا لايك شير سبسكرايب مقبالي ترسعوا سلسلنايو